سلام سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. كما تعرفوني toujours نبغي نشارك معكم اي حاجة نديرها، يعني اي حاجة نشريها ولا. donc البنات هنايا commandيت زوج تاع البدعيات مع عند امال للملابس النسائيه. راك نخلي لكم la page تاعها même ال numéro نتاعها البنات. شوفوا لي البنات، شوفوا لي يعني vraiment vraiment la qualité تاع الكتان تهبل، الخياطة la finition ما شاء الله، مسومه ما عندي ما نقول لكم. تدي معاك 60 mille راكي تجيبي حاجة شابه من عندها، يعني راكي تجيبي ensemble ولا بدعية je sais pas fond de robe، يعني كيما تبغي. و surtout البنات اللي يكونوا يجهزوا، انا نوصيكم تروحوا ديروا la commande من عندها. donc نتوما عيطوا لها وشوفوا est-ce que دير لكم livraison hors ولاية وهران، هي متواجدة في ولاية وهران البنات. البنات même هذه هي la page تاعها، même التعامل تاعها مع الزبونه تاعها ما شاء الله البنات. انا ديتها وريتها، ديتها وريت رديتها، يعني ما شاء الله كلامها حلو، الله يبارك، زعما ما شاء الله حسن التربيه، ربي يخلي لها والديها ان شاء الله. البنات شوفوا هنايا عندها تاني كان les bustiers، les shorts، les bustiers 3 pièces، bustier collant short، السومه هبال هبال. عيطوا لها تفاهموا معاها، هي غادي تقول لكم. كما قلت لكم عندك 60 mille في التزام تاعك، يعني 60 70، يعني ما غاديش تفوت لك 120 mille. المهم تكون عندك سومه قليله تديها تجيب من عندها حاجة شابه. بالنسبة للبنات اللي يكونوا يجهزوا لك، ما عارفين البنات يكونوا يقراو كاع ما يكونش عندهم، يبغوا يشروا لك حاجة شابه، donc تقدي من عندها تجيبي اي حاجة شابه. donc نوصيكم بها البنات، اكون نخلي لكم ال numéro نتاعها même الرابط تاع la page نتاعها في الفيسبوك، نخليها لكم في صندوق الوصف. البنات ما تنساوش ديروا abonner وديروا j'aime، واي حاجة تسقسوها راني هنايا.